يا قمر، كيف نفتك من وزن هذا تاع باتي؟ عندي أحسن فكرة ليش ما نديرو. نديرو أحسن رياضة يدير فيها باتي، أحسن فكرة والله. أنا ما كنتش نقول الفكرة. ممكن معليش ما تحكوش قدامي انتوا اثنين؟ ما تخافش، نحكوكم بشويش عشان ما يعاقبنا. انتوا شو قاعدين تحكوا تو؟ حقيت. ليش ما نديرو أغنية جديدة جبتها في النت؟ والله تون. لا لا، رانا كبار عليها. عندي أحسن فكرة، ليش ما نديرو ريميكس؟ من الأولاف خلاص توازت، من الأولاف، من الأولاف خلاص توازت، من الأولاف. أعز حازت يا ما صارعناها فازت، أعز حازت يا ما صارعناها فازت، من الأولاف، من الأولاف خلاص توازت، من الأولاف، من الأولاف، من الأولاف خلاص توازت، من الأولاف، من الأولاف. أعز حازت يا ما صارعناها فازت، أعز حازت يا ما صارعناها. الحمد لله بادي قاعد رقيق، مش قاعد وزنه كيف ما كان، الحمد لله. شوف ايش رايك تو بحد وقت.